عاصمة صباحية الناس الكل. هذه أول فيديو نعملها إن شاء الله، أول بودكاست نعملها للشان يوتيوب نتاعي اللي مازالت جديدة على الآخر. حبيت نحكي فيها على شوية حاجات اللي أنا مغروم فيهم، والحاجات اللي إن شاء الله باش نبدا نبارطاجي فيهم بيانتو اون لايف ستريمينغ، وزاد معناها دي فيديو مسجلين. هذه اونتر بارونتيز تيك 98 دهالي ولا 88 50,000 غلطة عملتها، وعندي قطعة هذيا فوكس رايت اللي هي نورمالمون كونسو باش تستعملها مع ايفون 5 باش تسجلك وتخرجك صون تاعك باهي، يعمل هكا يخرج صون. معناها كان جيت نحب نخرجو خايب بالدرجة هذيك انا ما نجمش نخرجو، معناها هي كيفاش عملتها شابو يعطيك الصحة. حسيلو دونك اليوم حبيت نحكي على لي فيديو باش نخدم عليها ان شاء الله المدة الجاية. قاعد نسجل ايفون 5 بديت مشيت حتى شيء مدة اخرى خديت مش مدة اخرى الجمعة اللي فاتت خديت بلاي ستيشن كاميرا باش نجم نعمل لايف ستريمينغ من بلاي ستيشن. ديجا جربت البارح ولا البارح ظهري جربت هذاك ان جو اللي هو من اول لي جو باستون اللي لعبتهم قبل. اما قبل ما ندخل في هذا خليني نديكم فكرة على روحي. انا اسمي ايمن الوهيبي، جي 36 ans، نعيش في هوف في انجلترا اللي هي معروفة زي برايتون، هم يقولوا برايتون هوف ولا هوف اكشلي. عندي 5 أشهر من قلت عنديش برشا 5 أشهر. الحق انا عايشة تحفون ياسر، الماكلة تعيف عايشة طيارة. الطقس نتاعهم يعني مش مغرم طقس سخون، الحق الايامات سخونة على الاخر فهمتش كيفاش. ان شاء الله المدة الاخرى قال باش تبرد. حاجة باهية انه هوني معناها كل شيء موجود، معناها كي تحب اي حاجة معناها اي حاجة تستحقها، يعني مش نقعد نحكي برشا الموضوع هذا، بالحق كل شيء موجود. يعني من الاخر ظهر لي حتى ماكلتنا مفهوم ماكلتنا مش موجودة، معناها لي زانغريديون تاع الماكلة نتاعنا موجودين يعني. دونك كان باش نحط هذا في كونتكست تاع جو فيديو، بالحق كل شيء متوفر كو سوسوا كان باش تشري اون ليني والا تمشي معناها دي ماغازان ولا عندهم دي بونكون برشا هوني تنجم معناها تبدل دي جو ولا تاخذ دي جو مستعملين ومش غاليين برشا، وكل شيء موجود معناها دون السونس اللي حتى في الريترو كل شيء متوفر. حتى مثلا عندك انت تدخل اللي تفركس عليه عندك مدة وما لقيتوش تنجم تحاول تلقاه معناها اوكازيون معناها بيع عند بروكونت، والا في الامازون تاخذ جديد معناها يا ما يجيبوك برا ولا يشوفوا شكون مازال عنده معناها التيتر هذاك. هذه الحاجة حبيت نحكي عليها الأولى. حاجة ثانية حبيت نحكي عليها هي لي جو باش نحكي اللي باش نعمل عليهم دي فيديو أكثر. أنا مغروم أكثر بالفايتنج جيمز وبال سرفايفل هورر جانرا، معناها هذوما زوز أكثر حاجة مغروم بهم. بالطبيعة كي نقولوا سرفايفل هورر نحكيو برينسيبالمون على ريزيدنت ايفل وسايلنت هيل. ثم كيلكو زوتر تيتر ما هذوما أكثر دو جو باش نركز عليهم أكثر في الفيديو بتاعي. في الجود باستون باش نحكي على كينج اوف فايترز اللي هو من احسن الجود باستون اللي لعبتهم. باش نعمل كيكو فيديو نتاع دراغون بول فايت زي، يمكن ستريت فايتر 5 حق مش مغروم بها برشا حاجات اللي الحق ما عجبونيش الجملة، هما من الكاتب بداو وكملوا فيهم 5. دونك اكثر معناها باش نركز اكثر على لي جو القدم، لي جو باستون القدم اللي تعلمتهم في لي سال داركاد وكل، وكملتهم نلعب فيهم هما بيدهم فهمت. فوالا. حاجة أخرى حبيت نوريها في فيديو دوما. بون عندي كيلكو بتي كادو بور مي زامي. دونك الكادو الأول هو لفاطمة كما تعرفين فاطمة دو بوكان ريزيدنت ايفل. عندك ريزيدنت ايفل 0 و 1. حاجة باهية في الكتب هذوما اللي يدخلوا معناها بالحق في الديتاي نتاع الجو. ثم حاجة تاع حاجات اللي موجودين في الكتب اللي ما تلاحظهمش كي تلعب الجو. بعد تقرا الكتاب باش تلعب الجو تقول تيان والله هذا عمري ما شفتها تيان. دونك اس دي باري اللي هي كتبت الكتب هذوما زوز، وعندها توت اون سيري تاع كتب ريزيدنت ايفل اللي تنجم تاخذهم هكا من امازون، والا ثم فيرسيون بي دي اف موجودين معناها. اما الفيرسيون بي دي اف المشكله وين داي ثم دي بارتي مش موجودين. دونك اللي سكان الكتب ولا ما نعرفش تايبير ما نعرفش كيفاش خرجهم ثم دي بارتي ناقصين. دونك هذوما الفيرسيون اوفيسيال اللي كاملين فيهم كل شيء. فاطمه فوالا. كادو جاي هشام. فوالا خاطر اليوم عملت الكوموند البارح
ثم ليفريزون اكسبريس تخلص عليها ان ليفر تاخذ معناها تجيك غدوه معناها. دونك كومانديت البارح جات اليوم امازون. الحاجه الاخرى نرفزتني اليوم اللي عملت فيديو بون هو 88 فيديو ولا 99 نسيت حاصل الفيديو نوري فيك مش حيطلع عليها الباكج نتاع امازون اللي هو شو شويه منه جاي واللي فيه زاد حاجه غير روحي بغيت شويه حاجه تروح المده دي في بلاي ستيشن كامل. اوبس ديزولي ان شاء الله ان شاء الله تركح الكاميرا ان شاء الله تكمل تركح. بالحق عذاب تصوير عذاب سون بير من كيف تعمل فيديو نتاع جيتار عذاب تقوليش لا سيبور عذاب كان عنده لي سيبور نتاع الدنيا كل تحط جيت تمسها الكاميرا هكا ولا بالتليكوموند طيح تكسر ما فهمتش ما انا ولا ما فهمتش انا بس انا باهي. خديت القطعة هذه اللي هي ادابتاتور المايت تاع اكس بوكس. علاش خديت هذيا؟ خاطر المايت اللي عندي تاع اكس بوكس هي المايت الاولى بكل اللي خرجت الموديل الاول واللي كي تحب تخدم كي تحب تستعملها على ويندوز 10 لازمك يا اما مود فيلير دونك كابل ولا لازمك ادابتاتور هذا. بالطبيعة كي انت عندك مايت نتاع اكس بوكس اس ديريكتومون معناها تحط حل المايت وبتاكتيفيها وبعد تعمل سينكرونيزاسيون مع ويندوز 10 كابتيها طول تلعب سون فيل بس تعرفش الادابتاتور هذا. دونك انا في عود نقعد نشري في مانيات اخرى منعرفش قداش غني شويه هوني لي مانيات مالوغوزمون. قلت ناخذ ادابتاتور 20 ليفر عندي مانيات فوالا. الحاجة الأخرى اللي خديتها اللي هي نتصور برشا عباد مش يوافقوني فيها أنا كيما لي جو باستون كي بديت نتعلم فيهم تعلمت أكثر في لي سال دو جو بعد جي أشتي دي كونسول وكل باش نتعلم. في سال دو جو معناش باد سال دو جو ثما ستيكس جينيرالمون. أنا بديت نلعب بالطريقة هذيا بالمقلوب شد ستيك هذايا نلعب دونك بعد الوقت تعلمت نلعب هكايا. دونك قررت علاش ليه ما نرجعش نلعب بالستيك مرة أخرى. كيف ما حبيتش ناخذ ماتريال معناها غالي برشا ما حبيتش ناخذ ستيك غالي برشا في الاخر بون كان قلقت معناها نطيشو دونك حبيت ناخذ ستيك هذايا ماي فلاش 500 300 والله نسيت ماي فلاش اف 500 فوالا اف 500 يونيفرسال اركيد فايتنج ستيك اللي هو يمشي مع البي اس 4 بي اس 3 اكس بوكس 1 اكس بوكس 360 بي سي اندرويد. شفت لي ريفيوز على اليوتيوب الحق الناس كل تشكر فيها. بونسينا شويه محل بون حاجه عملت فيديو الاخرى حبيت نعمل الفيديو هذا حبيت نحل كل شيء ما كنت تشوفوا قاعد نصور في الفيديو بإعاقة كبيرة على الآخر الإعاقة اللي قاعد نصور بها ترى حتى تو الفيديو أنا قاعد نخمم أني نحل الباكو باش نوريكم المانيات أما أنا متأكد التخمم هذايا باش يشتق به التليفون باش تيح يتكسر كي يعمل كي يتكسر دونك هاي المانيات ستيك يا ربي إن شاء الله نعمل فيديو بالبلاي ستيشن كاميرا وبربي كان واحد فيكم ينجم يقول لي كيفاش نجم نركح التليفون ولا خاطر القطعة هذيا بون خديتها كانت تخدم البارح اليوم هاي مش نعمل فيديو لازم نعمل حكاية بديت تعمل في بازنج نويز مش عادي معناها بازنج مش عادي معناها اللي أنا كي نحب نعمل ما يتعملش بون فوالا. هذا هو اللي حبيت نحكي عليه. آخر نقطة حبيت نجبد عليها اللي هي إن شاء الله en 2019 اللي هو سي دون 4 موا باش نعمل لايف ستريمينغ تاع ريزيدنت ايفل 2 اللي باش يخرج 25 جانفي ان شاء الله. دونك لو 25 جانفي جو télécharge le jeu à minuit ونبدا لايف ستريمينغ ونورمالمون باش نكمل الجو معناها من الاول للاخر مش هناك معناها عارفين ايه تحرق التليفون تحرق البي اس 4 نتحرق انا باش نبدا الجو من الاول للاخر ونكمل. وقبل هذاك حبيت نقول لكم باش نعمل زاد فيديو نتاع ريزيدنت ايفل 0 ريزيدنت ايفل ريميك اللي هما دو جو خرجوا 2002 على جيم كيوب عاودوا خرجوا فيرسيون جديد يا 3 4 4 سنين تالي نسيت حسيتو على البلاتفورم كل بي اس 3 بي اس 4 اكس بوكس 360 اكس بوكس 1 و بي سي. دونك باش نعمل زاد مش سبيد ران مانيش مغول برشا بالسبيد ران
نحسهم بصعاب زادا مش ساهلين بوغ إتخو فرون زادا. أما كي باش تلعب ان جو نتاع سرفايفل هورر كيما ريزيدنت ايفل بالحق لازمك تكون مغروم بالاكسبلوراسيون، تاخذ وقتك تاخذ راحتك. هذيك علاش كتب هذوما مهمين ياسر. كتحب تفهم الجو على القاعدة وتفهم كل ديتاي في الجو، مهم انك تقرا كتاب. ما نتصورش كان واحد مغروم بالسبيد ران باش يحب يقرا ريزيدنت ايفل هذا يكتب هذا. وهذيك من اكثر حاجات تخليني مغروم بريزيدنت ايفل. يعني نتصور لي ديفلوبور نتاع الجو كي يحطك مثلا كي تمشي تقرب التصوير مثلا تنزل اكس ولا تنزل البوطون باش تقرا شنو هي التصوير هذيك، لي ميساج اللي حاطينهم هذوكم حاطينهم بالعاني اللي باش يلعبوا الجو. Donc l'attente c'est pas de jouer le jeu ou de finir le jeu en 30 minutes ولا 45 minutes. بالعكس يحبك تاخذ وقتك في الجو، تقرا كل شيء، تعرف على كل شيء. بعد كي تبيع ستانس بالجو تولي فاهمها على الاخر تحب تعمل سبيد ران ما مش مشكله ما تعمل سبيد ران تاعك. اما انك تاخذ جو من الاول تقول اي سبيد ران كمان لا. دونك فوالا اي دونك ريزيدنت ايفل 2 باش كمان الكل على فرج جنب اما سي با سبيد ران. دونك باش ناخذ وقتي باش نقرا كل شيء باش نقرا الكتب باش نقرا اللي مكتوب على الحيوط كل شيء. فوالا هذا كان مازلت مغروم باللي فيديو بطبيعه بالستريمينغ كل شيء. يعطيكم الصحه وان شاء الله الفيديو الجاي باش نجرب فيها الستيك هذايا مع كينغ فايترز 94 اللي هي خرجوها مرة خرجوها على PS 4. فوالا بربي ما نعملوا لي دي كومونتير قولوا اي حاجه فسخوا الفيديو سيبوني انا نصور باش نتعلم منكم برشا حاجات. وكان عندكم اي حاجه باش تعاوني باش نجم نركح التليفون هذايا بربي قولوها لي. فوالا يعطيكم الصحه ولا بروشين.